بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين. أما بعد، يقول أفقر العباد إلى الله تعالى عز وجل محمد شاهد بن حافظ محمد بخش حفظه الله تعالى: حدثنا أستاذنا وشفيقنا ومحبنا ومحبوبنا ومخدومنا وسيدنا ومرشدنا ومولانا المفتي الأعظم المحدث الكبير والمفسر الجليل الشيخ حبيب الرحمن الدرخاستي قال: حدثنا شيخ الإسلام والمسلمين حافظ الحديث والقرآن محمد عبد الله الدرخاستي قال: حدثنا الشيخ المحدث الكبير غلام صديق الجامفوري قال: حدثنا خاتم المحدثين أنظر المحدثين الشيخ سيد محمد أنظر الشاء الكاشميري قال: حدثنا محمود الملة والدين الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي التحويل. حدثنا فقيه العصر والمحدث الكبير المفتي الأعظم الشيخ حبيب الرحمن الدرخاستي قال: حدثنا الشيخ المحدث محمد إبراهيم التوسوي قال: حدثنا الشيخ خاتم المحدثين أنور المحدثين السيد محمد أنور الشاء الكاشميري قال: حدثنا محمود الملة والدين الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي التحويل. حدثنا مخدوم العلماء والصلحاء المفتي الأعظم الشيخ حبيب الرحمن الدرخاستي قال: أجازني صاحب السجن لشيخ الهند لأعلاء كلمة الله الشيخ عزير قل قال: حدثنا الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال: حدثنا حجة الإسلام والمسلمين قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوطوي وقطب الأقطاب الفقيه الأعظم الشيخ رشيد أحمد الجنجوهي قال: حدثنا الشيخ الشاعبد الغني المحدث قال: حدثنا الشيخ الشاه مركز الأسانيد عبد العزيز المحدث الدهلوي قال: حدثنا حجة الإسلام والمسلمين آية من آيات الله الشيخ الشاولي الله المحدث الدهلوي قال: حدثنا الشيخ أبو طاهر بن إبراهيم الشافعي قال: حدثنا الشيخ إبراهيم الكردي المدني الشافعي قال: حدثنا الشيخ أحمد القشاشي المالكي قال: حدثنا الشيخ
أبو المواهب محمد بن عبد القدوس الحنفي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الشافعي قال حدثنا الشيخ زكريا بن محمد أبو يحيى الشافعي قال حدثنا الشيخ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن حجر قال حدثنا الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي الشافعي قال حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار قال حدثنا الشيخ السراج الحسين بن مبارك الحنفي قال حدثنا الشيخ أبو البط عبد الأفل بن عيسى الهربي قال حدثنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن مظفر الشافعي قال حدثنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي قال حدثنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن يوسف الشافعي قال حدثنا إمام الدنيا وأمير المؤمنين في الحديث شيخ الإسلام آية من آيات الله بركة العصر أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ما شاء الله بارك الله.